وشوف واحد خليها خليها. عيط عليك واش طايح واش كاين هادي ديما انت ماشي عايش في راسو، انت ما خايف مش واحد هنا. بغيت تغير امورك وخاص الساكنة تدوي، الناس في المجتمع المدني فينا هما خصهم يدويو، المجتمع المدني مسترزقين، شايلين هما اللي هذا حقنا هذا، حنا ماشي كنقلبوا على الفوضى، حنا كنطلبوا على حقنا اللي هو حق مشروع كندويو عليه. انت عنصر الامن ماشي تمثل على المواطن، تواصل مع المواطن، ما تمثلش علينا حنا، لا تمثل علينا. شكون انت اللي تمثل علينا؟ ما هو محل في الاعراب، شكون انت بعدا؟ كيعرفوك انت شكون وشكونك انت؟ ريح عبد الغني، تعال وقف، بقى معنا عبد الغني، بقى معنا مشي. والله العظيم ما كاينش الامن، الامن عنده الدور هو الاول صاحبي، تتعيط عليهم صاحبي تيمشيوش صاحبي، تطيح الروح كيعيشوا في الارض، ما ديرش خدمته. الناس الجمهور اغلبيتهم متواطئين في هذا الشيء، وعندنا الدليل، تحت اي واحد وما كيخاف حتى واحد، عندنا الدليل هذاك الشيء. وان شاء الله بحول الله باقي اللقاء مع الحموشي وباقي غنخفوا الامور وغنضبطكم واحد واحد. حموشي شنو هاد الامور هادي؟ انت عندك بسناس تاخذ عنده 400، يعني يحترمك بحال واحد شد بوليسي في المدينة وحيد الفيلم ديالو، هذا هو الامن هو هذا. ملي ولا حوسوا الامن كيسحبوا السلاح ديالو. بصح كاينه كاينه. وحيدوا لي البيريه ماشي نلقاوكم من شي بلاصة اخرى، كطالبوا بالتشطيب ديالكم من الادارة، لانكم تحاولوا ما كت والله يمشيو بحالهم. واحد كيلو حكومة واحد. هذا منخرط عقنا المخزن عطينا حل تيخافوا من الخطوط والدروج.